شنو كاين هنايا وكيف؟ هاد الحالة اللي كتشوفها اختي ديما والجيران شاهدين. واخا هنايا قبل ما نوصلوا لهاد المرحلة هذه، قولي لنا الصور شنو فيهم. الصور اختي راه حاط الجناوه، قال لك غندبحك. شوفي الصورة عندك شنو يعني غندبحك وما غندبحك حتى غنعذبك. يعني هادو قلتي لي العلاقات اللي قال لكم فين؟ هادو ديال العلاقات، قال لك باش نعلقك انت وولدك. فين هادي؟ فين حاطه؟ هادي في الصاله. شنو هي الصاله؟ الصالون. الصالون ثاقب حتى خرج الحيط للكوزينه. قال لك ملي نذبحكم غنذبح ولدك قدامك هو الاول باش تعذبي ونعلقو، عاد ندوز لك انت نذبحك. يعني راه ال matériel عنده هنا كل حاجة، راه كلشي كاين هنايا اختي. الصاله هذيك الصالون. الصالون شنو فيه؟ يعني فيه المقده، فيه المناشر، فيه الباله، فيه الفاس، فيه كلشي. والبيت الاخر ها انت غدوزي ليه، ها انت كتشوفي راه كان معلق حتى الفلوس وحيدهم. معلق الفلوس في الحيط؟ معلق الفلوس في الحيط، كيصبغهم بالصباغه ويعلقهم. وشنو هذه؟ شنو اللي هنايا؟ هذوك التصاور ديال باه وديالي انا وديال خويا. قال لك علاش تغطي لي الصورة ديال با، صبغتي لي وجهه باش ما نبقاش انايا نشوف الوالد. انا ما صبغة حتى شي حاجة، هو اللي داير كلشي هذاك الشيء. هادشي اللي دايرة في الصالون؟ دايرة في البيت. في البيت. وانتم هاد العالم في الكوزينة، يعني البلاصة فاش تقب وركب هذوك العيبات، يعني غطاهم. قال لك وانا السنة على عمرك هنايا غنذبحك وغنعلقك تمايا فين؟ هذه الكوزينة هذه، وهذوك اللي تاقب راه خرجوا لهنا وغطاهم، فهمتي؟ راه خارج تاقب من الصالون للكوزينه باش يركب هذوك العيبات مزيان. ها انت دابا هاد الصورة هما دوك، ها البيت، ها انت شفتي البيت، السداري مقطع وخاشي فيه الوراق، خاشي فيه شي حاجة د الوراق، الحالة المدنية هي اللي بقات ليا، وداك الشيء الاخر راه كلشي طلع للزنقه. شنو هادو؟ هذا غير البيت وجناوه، هما دوك الجناوه بيتي ديال النعاس في الجل. غير جناوه؟ جناوه يعني كانوا ثلاثة، الاخرى بقات مدرقه تحت الناموسيه. هاد الجناوه هادو فين هما؟ ها هما حدايا، شتي من اللي جا عندي الفرش انا كنت ناعسه تما. وحاطهم، قال لك غنقطع لك السبعان واليدين والرجلين عاد نذبحك. وباقا جنويه اخرى راه ثلاثة عنده. وقال لك ال matériel باش نقطعك راه كاينه المقده، كاين كلشي، راه داز في التصوير حيت ما قديتش نرجع نحط داكشي كلشي هذا بعطياته. هو موجد هادشي كامل؟ موجد كلشي هادشي باش يذبحني يقطعني. والمشكلة هي مشيت للبوليس ما بغاش يدير معايا حتى شي حل، قال لك راجلك ها مريض سيري عطية الدواء وديه. ايوا تما عمروا لي الورقة، ها هي، ها الورقة. الامراض العقلية. يعني قال لك ديه للدار ما عندناش فين ينعس، وهذا الشيء كلشي في راس المخزن. المخزن ما بغاش يدير معايا الحل، قال لك راجلك ها مريض ديه للدار. راجلك شنو كيقول لك يدير لكم؟ وراجلي كيتسنى غير اللحظة فاش نرجع للدار. انت هاربه؟ انا هاربه دابا. دائما انا ملي نهرب كيجي لخوتي، ما نبقاش انا هنايا.